قول لي، شوف، انا اول حاجه قول لي شنو هما الاعراض اللي كتحس بهم، شنو باش كتحس، شنو كيضرك، شنو كتحس؟ شوف، من هنا بالظهر بزاف، اكثر ملي كنكون نعقد في الحديد كنكون متكل. ما كنبقاش نتقد قاعد. شنو ثاني؟ صافي، وعاد كيكون عندي الحريق انا في الرجل، كندخل دابا ال WC كتعطيني حريق. رجل وحده ولا جوج؟ بجوج. عندي دابا مسامر ديال الدخان في رجلي ديال الكيف. عندك دابا رجل جوج. اليسريه؟ بجوج. بجوج. بجوج فيهم. شنو هي الرجل اللي كضرك بزاف، اليمين ولا اليسار؟ اليمنيه. اليمنيه. انا نقول لك علاش اليمنية كضرك بزاف. واخا، شحال الوقت دابا باش بدا هادشي؟ ولا قديم، ماشي. قديم، هو اصلا قديم. واخا، نبدا نشرح لك اولا حاجة بحاجه. قديم. ما نهضروش على الفقرات، خليهم هما الاخرين. نهضروا حنايا على التموضع ديال العظومه هادو مع العظام ديال الحوض، fémur، d'accord. شوفوا هنايا عندك شوية العويجاج في les crêtes هادو، زائد ان الطول هنايا ديال على اليسار ماشي هو بحال ديال اليمين. الزاوية ديال الدوران ديال العظم ديال اليمين اكثر من ديال اليسار. OK، كنقول الفقرات انا مايلين جهة اليمين، donc انا العظم décompensation لداخل، العظم عندك هذا ديال الحوض دار لداخل شويه، سمعتي؟ OK، ال sacrum تا هو داير، هاد العظيم هذا تا هو داير. زيد نفهمك، هذا مزيان، هذا ما بقاش بحال هكا، دخل. اللي متكي. voilà، دخل بحال هكا. normalement هذا دخل، هذا تا هو دخل معاه، الفقرات ديالو مالو؟ تكاو جهة. تكاو. كنتي كتهز تقول على جهة وحده. تقل على جهة. على جهه. على جهة. واخا، compensation. دابا غنمشيو للفقرات اللي عندك فيهم مشكل كبير بزاف. هاد الالام وهادشي كامل جاك من الفقرات. شوف الفقرات عندك كي ولاو. شوف هنايا. شوف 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 هنايا، شوف الفقرات عندك تكالو، عندك تآكل الفقرات، سمعتي؟ تآكل وتكلس ديال الفقرات. الغضروف عندك هنا تكال، شوف، ولا العظم هبط على خوه، هنا العظم ما هبط على خوه. واش شوف، عامل؟ ولا عندك تشوه في الفقرات، زائد الفقرات ولاو دايرين هنا، الفقرات عندك كاع داروا. شوف الفقرة الخامسة عندك كاملة تشوهت، تكال لك ال disque ما بين، ولاش عندك هنايا، شنو نقول لك، ما بين الفقرة هذه، ما بين هذا وهذا التحموا، لصقوا لبعضياتهم، ولا عظم راكب على عظم، فهمتي كيفاش؟ وصلتي واحد المرحلة صعيبة بزاف، يعني راه ظهرك خليتي ما نقولوا كليتي العصا بزاف كاع وما عالجتيش راسك. شوف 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 هنايا، شوف شوف التكلسات اللي ولات عندك، شي صار العظم هنا تلحم مع العظم ديال خوه. هذا قديم بزاف، كنشوفوا حنايا ال qualité ديال هاد الفقرات، هادشي عندك قديم بزاف. الربعة والخمسة عواجو، شوف الفوقاني اللي فوق منهم، شوف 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 كلشي ماشي مزيانين، لا ماشي كل مزيانين، راه كيبان لك مزيانين. هذا نقربوا مزيان التصويره غيبان لينا شنو كاين. شوف هنايا فقرات ديال الصدر فوق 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 فوق، شوف 12، 11، 10، 9، 8، الفقرات عندك العمود الفقري كامل عندك ولا مريض. واخا، اول حاجة غنشوفو نديرو فحص نظري. شوفوا انا ديما ميلا جاي جهة اليمين، donc ال fascia ميلا جهة اليمين، دير هكا. دابا انت داير هكا، متكي هكا وداير، يعني الفقرات هنايا دارو ومشاو هنايا. شوف واش كاين شي التهاب، شي œdème هنا. من ناحية الالتهاب كاين التهاب، كاين شوية الانتفاخات هنا اللي ماشي طبيعية، هادي هنا شوية، ولكن هنا جيت اليمين، هنا صباعي فين كيدخلوا الشيم، شي صباعي فين كيدخلوا، كتحس بحال شي خويه هنا ياك. هنا لا، هنا لا. هادي شنو معنيتها؟ اسمعني مزيان شنو طاري لك، اسمعني مزيان انا نشرح لك دابا. هذيك الخويه ديال اش؟ عندنا هاد العظم ديال الورك، وعندنا هاد العظم الوسطاني اللي وريتك قبيلة ياك. هاد العظم هذا ديال الورك اش دار؟ مشى لقدام وتحل من لهنا، سميتها EX ياك، ES، EX، EX. شنو معنيتها؟ انا العظم تمال قدام وخرج برا، هو اللي عطاك، مشى عطاك الحريق. شنو طرا لك لهنا ملي مشى لقدام وخرج برا؟ انا نشرح لك شنو كيطرا. بما ان العظم هذا مشى لقدام وخرج برا عندي لهنا، كيولي واحد الفراغ ما بين هاد ال sacrum، ما بين هاد العظم هذا وهاد العظم. هاد الفراغ شنو كيدير لينا؟ كيولي عندنا التهاب. دابا انت عندك التهاب في هذا المفصل، في هاد ال facet joint كتسميتها هنا، ماشي؟ عندك التهاب هنايا. هو انا كنقلب لك دابا كتحس كاين بحال الماء، بحال العجينه، واحد sensation في شكل. عندك مشكل في هاد la facette هادي، d'accord؟ انا ما غاديش نخدم لك على الفقرات اكثر من انني غنخدم لك على العظومه ديال الحوض وال sacrum. الفقرات ما نقدرش نقرب لهم حيت اصلا تكالو فيهم l'arthrose. غنحاول غير نسولاجيو les tissus اللي كاينين هنا، سولاجيو غير هاد les tissus اللي كاينين هنايا muscles. اما اكثر الخدمة عندي غتكون هنا، غتكون هاد العظم وهاد العظم، صافي. رولاشيو هادو باش مابقاش تحس بالتنمال وبالالم هبط في رجلك، حيت العرق le nerf sciatique كيدوز من لهنا، حيت العرق ديال ال sciatique كيدوز automatiquement من لهنا كيخرج كيهبط. بما ان عندك problème في هذا العظم انه ماشي في الوضعية الطبيعية ديالو، راه حتى le nerf sciatique كيكون ليه واحد الضغط والتهاب في هاد الجهة. بما ان عندك compensation في هاد الجهة، في هاد الجهة كاملة فيها كنشوفوا غير الالتهاب هنا مزيان، ولكن هنا راه عندك واحد الالتهاب راه كبير بزاف. غنلقاو عندك compensation هنا. شوف واش كيضروك هاد البلايص هادو؟ هنا شوية، هنا شوية، هنا شوية. شوف ملي كندير صباعي كتبقى la trace ديال صباعي هنا، هنا اكثر من هنا، هنا اكثر. هذا دليل على انه كان عندك شوية التهابات هنا في هاد الجهة. اليوم يس، حرك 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 حرك، كاينش حركة، كاينش. هو normalement في هاد اللحظة ملي يقولك حرك، خاص هاد العظم ديال ال sacrum واش خاصو يدير؟ خاصو يدخل ويطلع فوق، يدخل ويطلع، يدخل ويطلع. انت ما عندكش الحركة. بلاتي، واحد جوج، بلاتي بلاتي بلاتي، واحد جوج ثلاثة، حرك. ما كاينش الحركة. شوف واش كيضروك هاد البلايص هادو؟ هنا كيضرك، يعني donc كاين التهاب كما قلت لك. هذا العظم هذا راه تحل برا شوية ومشى للقدام، ولا عندك فراغ هنايا، هذا الفراغ خلق لك التهاب. شوف لك هنايا، حرك اليسريه، حرك اليسريه، حرك اليسريه، same thing. حتى هنا ما كاينش. كيضرك هنا؟ هنا لا ما كيضركش، ولكن ما كاينش الحركة. عاد شنو طاري؟ كاين استنتاج اخر لقيناه. غنشوفوك من الجنب، نشوفوك من الجنب، غنشوفوك من الجهة هكا. انا نقولك شنو طاري لك العظم. هذا هو العظم ياك، L5. هذا العظم التحتاني هذا باش تفهم مرضك كيف داير. هذا العظم التحتاني مبقاش normalement تحت هنايا، سمعتي؟ دار هكا، رجع للور، تقوس، ولكن شنو دار في نفس الوقت؟ دار ميلان للقدام، هذا دار ميلان للفوق، دار retour لور، هذا مشى للقدام. L5 رجعت شوية لور، S1 مشات للقدام، دارت rotation قدام. الفقرة الخامسة عندك خارجه اللور، هاي فين شو العظام عندك هنا في الخرجو؟ ها هما. ولاش عندك حدبه هنا تحت؟ normalement خاصها تكون هنايا، هذا خاصها تكون هكا. زيد قدام، قد ظهرك، دخل هاد البلاصة، دخلها، ما كتقدش، الحفرة ما كدارش، ماشي؟ هذا كيتسمى تكلس، هذا كيتسمى تكلس. تكلس شنو؟ الفقرات لصقوا على بعضياتهم، ما بقاش هذاك l'espace انهم كيتحركوا. دير ايديك على صدرك بجوج، واخا بشوية. شوف واش كيضرك هنا، كيضرك هنا، شوف ليا هنا غير الوسط، شوف ليا الوسط، الوسط لا، شوف هنا، هنا لتحت، هنا لتحت، شوف هنا، واخا مرجع عندي. سير تمشى، تمشى بشوية بشوية، تمشى، سير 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 سير، تمشى. واخا دابا الجسم عندك شنو ولا كيدير؟ ولا كي compenser، compenser شنو؟ مابقاتش كتمشى هكا مقاد، لا وليتي كتمشي مايل. برافو، عرفتي مرضك بعدا، ولا كتمشي دايرها حاس، ماشي ما كنحسش compensation هذيك اللي كتخليك ما بقاوش متوازنين. واخا خطه العمل ديالنا غتكون على الشكل التالي. اول حاجة غنديرو خدمو ES joint، خدمو هذا العظم هذا. ديال ال ilium، نشوفو النتيجة اللي غنلقاو. S1، S2، S3، S4، S5، pubis، pubis، 5، 4. كيضرك هنا؟ هنا pubis، 5، 4، T4، C7. هذا الشيء اللي غنخدمو عليه اليوم. نفس مزيان. S4، OK، C7. حتى هي كضرك ياك؟ Oui. شوف، مهما انا الظهر كيعوج من تحت، كلشي كيعوج. C7، واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة. Correction ديال ربعة وخمسة. نفس مزيان. 7 جهة اليسار. OK، مزيان. Nice. This is a homework. برافو، مزيان. واحد، جوج، ثلاثة. ضروري كنعالجو les compensations، ماشي غنركزو غير على تحت، خاصنا نعالجو حتى المشاكل اللي كاينين الفوق. رجع شوية اللور، زيد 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 اللور، حبس، خليك تم. يجب انك ت manipuler الفقرات هما في هاد الوضعية، donc ضروري نخدمو ب la table de manuthérapie باش نديرو soulagement ديال كل vertèbre مع ختها، بالخصوص L4، L5، L5 S1. Voilà. شوفوا دابا واش بحال الاول، جلس مقاد، قاد ظهرك. شوفوا دابا شوف واش كاين ضران بحال الاول. كيضرك بحال الاول؟ ماشي بحال الاول. هنا هنا مزيان، هنا مزيان، هنا هنا مزيان. شوف حتى الشكل ديال الجلد عندك تبدل، ما بقاش هذاك الانتفاخ اللي كان، هذاك الترهل. شوف شو دابا، شوف عمرات دابا، قصحت. علاش؟ عرفت شنو غنعالج وعالجت. كان عندك مشكل غير في هذا العظم طاير قدامه محلول، رجعته بلاصتو. D'accord؟ يعني سديت هاد الزاوية اللي كانت محلولة كديرها كضرب. عمرات. OK، حسيت انا حسيتي، صافي، برافو. غتحاول تتبع معايا شوية شعرات، كل الامور هذيك مزيان. المهم احسن من الاول. تمشى نشوف، تمشى، وقف، تمشى، سير وجي شوف. زيد، رجع تمشى. باقي كتحس براسك كتلعب بحال الاول؟ لا. سكوت، مزيان، برافو، احسن من الاول. مزيان، وقف. شوف واش كاين شي ديما. سكوت، مزيان. هادشي فاش زوين في la méthode de Gonstead chiropractor adjustment هو انك تعطي résultat من الاول، ولكن عندها الشروط ديالها باش انك تحقق هاد النتائج. خص تكون ال anatomie، biomécanique، biodynamique مضبوطين مزيان، تعرف ال problème ديال les crêtes iliaques فين كاينين، ال sacrum par rapport les crêtes والفقرة 5 كيف داير الوضعية ديالهم، وتعرف شنو تصحح وتوصل résultat من الحصة الاولى. مزيان، صافي، غير لبس حويجاتك.